Welcome back, Commander. فيديو اليوم حنحكي فيه عن قصة الجنرالز وجنرالز زيرو اور. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب. خلونا نبلش. خلال العقد الأول من القرن 21 برزت منظمة جيش التحرير العالمي بالشرق الأوسط، وامتدت بعد منها لشمال أفريقيا ومنطقة آسيا الوسطى، هدفها التحرير ومناهضة الإمبريالية العالمية. بنفس الوقت الصين أصبحت قوة عظمى، اقتصادها أصبح من الأقوى بالعالم. بينما الصين كانت عم تمر بعصرها الذهبي الجديد، الولايات المتحدة الأمريكية كانت عم تخسر مكانتها بالعالم من خلال سياساتها العدائية مع دول العالم. هيدا الشي عمل شرخ بين الولايات المتحدة الأمريكية ومنظمة الأمم المتحدة حول التفاوض مع المنظمة كجيش التحرير العالمي، يلي الولايات المتحدة الأمريكية كانت بترفض تتفاوض معها. الصين هي الأخرى رفضت المفاوضات مع جيش التحرير العالمي، وهددت إنه إذا قرر جيش التحرير العالمي يتحرك ضدها هي حتدمرهم بالأسلحة النووية تاعيتها. بدأت قصة الجنرالز سنة 2013، بس تم اعتراض العرض العسكري الصيني بساحة تيانان من قبل هجوم لجيش التحرير العالمي بواسطة قنبلة نووية مسروقة. الصين بترده عن هذا الشي بتوقيف الهجوم الانتحاري الكبير يلي كان عم بيصير بمنطقة هونغ كونغ، وبدمروا أكبر سد عندهم بمنطقة هيبي ليمنعوا تقدم جيش التحرير العالمي. المعاناة الصينية ضد جيش التحرير العالمي جعلتهم مضطرين لاستخدام أسلحة الدمار الشامل ومنها الأسلحة النووية لإيقاف مد GLA نحو إقليم غربي الصين. هذا الشي بيجبر جيش التحرير العالمي إنه يسرق مساعدات من الأمم المتحدة، وخاصة هون عم نحكي من المدنيين، إضافة لتدمير قاعدات الأمريكية والصينية بمدينة أستانا، يلي هي لاحقا رح تدمر بالكامل ويتم إعادة تسميتها بمدينة أكمولا لتكون عاصمة جيش التحرير العالمي الجديدة. جيش التحرير العالمي نجح بسرقة أسلحة بيولوجية وسحق الخونة بجيش التحرير العالمي يلي حاولوا يتحالفوا مع الصين. استطاعوا أنه يحطوا إيدهم على منصة إطلاق صواريخ اللي هي ببايكونور كازاخستان، اللي هي كانت منصة إطلاق صواريخ سوفيتية سابقا، وقدروا أنهم يستحصلوا على صاروخ من نوع سويوز وحطوا فيه رأس من نوع بيولوجي. الهجمات المتتالية لجيش التحرير العالمي على الولايات المتحدة الأمريكية ومصالحها بالعالم اضطر الولايات المتحدة الأمريكية أنهم يهجموا على عدة مدن رئيسية يلي متغلغلة فيها منظمة جيش التحرير العالمي، مثل بغداد، بحر قزوين، الهناد، اليمن، شمال كازاخستان، والوصول للعاصمة الجديدة يلي ابتكرها جيش التحرير العالمي وهي أكمولا، وقدروا إنهم يحرروها بنهاية المطاف من جيش التحرير العالمي. الحرب العالمية ضد جيش التحرير العالمي حتنتهي بانتصار الأمريكيين وكسر قوة جيش التحرير العالمي للفترة الحالية. بعد ما ظن العالم إنه هزموا جيش التحرير العالمي بالحرب العالمية ضد GLA، زحف منظمة جيش التحرير العالمي على منصة صواريخ بايكونور صارت حقيقية من جديد، واستطاعوا أن يطلقوا صاروخ باليستي عابر للقارات برأس بيولوجي على قاعدة عسكرية أمريكية بأوروبا. ومن خلال عملية توزيع المؤن للناس قدروا الأمريكيين يكتشفوا إنه دكتور تراكس عنده عدة مراكز أو مراكز أبحاث بمنطقة الشرق الأوسط وروسيا، ومركزه الأساسي كان بجبل إلبروس بروسيا. هذا الشي بيجبر الأمريكيين إنهم يضربوا هذا الموقع بروسيا ويبعتوا أحد أفضل جنودهم اللي هو كولونيل بيرتون على جبل إلبروس بروسيا. بالفعل قدر يدمر المختبر تاع دكتور تراكس، وبالواقع دكتور تراكس ما عاد معروف إذا هو مات أو هرب. وتبين إن التمويل تاع دكتور تراكس إجا من منطقة إيران، من المنطقة الغنية بالنفط بإيران، وهذا الشيء اللي راح يجبر الولايات المتحدة الأمريكية إنهم يحتلوا كل حقول النفط بمنطقة إيران، وهذا الشيء كان بدعم من منظمة CIA. دكتور تراكس برد بأنه بيعمل 4 صواريخ مسلحة بأسلحة دمار شامل وبيجهزها لتدمير العالم، ولكن الخيانة يلي صارت بجيش التحرير العالمي سببت بهزيمة دكتور تراكس
بعد هزيمة دكتور تراكس، جنرال محمر ديث سترايك قدر إنه يهرب من قبضة الأمريكيين بواسطة طيارة أمريكية. المعلومات أثبتت إنه هيكلية جيش التحرير العالمي هي طور البناء من جديد، ولكن برنس كاساد وقف بوجه جنرال محمر وقرر تحديه بمصر، ولكنه فشل تم إعدامه. النصر هيدا سمح لجيش التحرير العالمي بالهجوم مرة تانية على أوروبا، بداية من جزيرة كريت، وقدر إنه يدمر حاملة الطائرات الأمريكية، وحتى إنه انضربوا الأمريكيين بعقر دارهم بالساحل الغربي بواسطة أحد أفضل جنودهم اللي هو جارمن كيل القناص المشهور، إضافة إلى مجموعة صغيرة من المختصين. قدروا يسرقوا أسلحة دمار شامل من الأمريكان، وهيدا الشي جعل أمريكا تسحب قواتها من أوروبا ليدافعوا عن البر الرئيسي تاعهم. بعد سحب القوات الأمريكية من العالم وأوروبا تحديدا، شعر العالم بذعر، وبالفعل جيش التحرير العالمي استغل هيدي الفرصة وقرر إنه يحتل أوروبا بالكامل، ووصل على ألمانيا وتحديدا على مدينة هامبورغ. جيش التحرير العالمي كان عم يحتفل بمدينة هامبورغ عندما قرر الصينيين إنهم يردوا ضربة نووية على الموقع يلي احتلوه. صار في مشاورات بين الاتحاد الأوروبي والصين حول إمكانية الصين من تحرير أوروبا من قبضة جيش التحرير العالمي. بالفعل هيدا الشي صار والصين قبلت. قامت الصين بهجومات عدة على أوروبا خاصة ألمانيا، وقدرت أن تدحر جيش التحرير العالمي نحو مدينة هامبورغ اللي هي آخر معقل لجيش التحرير العالمي بأوروبا. وبعد معركة عنيفة قدرت أنها تتحرم من أوروبا بالكامل. بنهاية لعبة الجنرال زيرو أور، معظم زعماء جيش التحرير العالمي هن يا أما بالمحاكم الدولية يا أما هربوا لمنظمات بتحت الأرض، والناتو أصبح شي من الماضي. أوروبا والصين اتحالفوا مع بعض بمجلس جديد اسمه مجلس الاتحاد الأوراسي، والولايات المتحدة الأمريكية خسرت موقعها بالعالم وما عادت القوة يلي كانت عليها سابقا. جيش التحرير العالمي خسر كل قياداته وما عاد قوة خطيرة على العالم. هيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفكرة. هذا كان كل شي، كان معكم حسين من قناة كريتوس العربي. أنا بشكركم كتير لوجودكم هون، إن شاء الله بشوفكم فيديو جديد مرة الجاي. سلام.